قلت لها غيره. الو الو، كيفك؟ اهلا اهلا يا عم، كيفك؟ منيح؟ يخرب بيتك، لك هاي لبنانية، ولك هدول اهل الدلع، اهل الغرام، لك عمري. فهمنا فهمنا، شو من السوريين؟ ليش نحنا؟ يخرب بيتك، لك ركز اسنانك، يخرب بيتك، سن رايح هيك وسن جاي هيك. لك هدول جماعة البونجور يا بروني، لك انا بحبهم بعشقهم، يا ريت الله خلاني لبنانية. تعال هون، وين رحت؟ ما عادش طلع له صوت. تعال هون ينعن نفضك، تعال هون، تعال هون ينعن نفضك، عم بقول لك تحكي. روح يخرب بيتك، جديد جلي بعت لك همه. روح يخرب بيتك، وينك؟ اذا بسمع حسك جاي ابره كلها وحياة عيوني غير بسعدها مالي ابرتها. ام عدنان روحي حلي مشاكلك يا تقبريني، روحي يا حلي عمري هلا مشاكلك. ليكي بس نحكي كلمتين انا وياك يا عمري، بس خليكي معي ثواني عمري. شو؟ قد ايه عمرك انتي؟ انا عمري 26. العمر كله. عن جد عندك عريس؟ لا ما عندي عريس، عندي خطيبي بس. ليكي ما بتقبلي ننزل انا وياكي؟ ما قبل ولا قلت له، قال لي انا بحبك لإلك، هيك كتب لك لي. عمري وينك؟ عمري 71 سنة، علي الذهب وانت خليه يتجوزك، بس ساعة معي هيك بالسنة ساعة يتعبريني، صار لي محرومة 10 سنين دلج وغناج يا تعبريني. بس ساعة تعبريني، الله يوفقك، بس هيك احس حالي بني آدمي. bye bye ام عدنان، bye. وينك؟